التالتة دي مش هشتغل فيها عشان هنقص زي ما نقصت هنا هنقص هنا. يبقى انا فاضل الخرزتين دول هشتغل فيهم، هشتغل الخرزة دي قبل دي عشان برضو السطر اللي جاي هنقص، فعشان يبقى يطلع لي الخيط مظبوط. هشتغل هنا احط كام؟ احط 3 خرزات اهي، وهمررها تحت الطرف ده كده، وارجع بمررها تاني في اللولان كده. طرفين الخيط طالع لك من 3 خرزات، فانت محتاجه خرزه واحده بس هتحطيها باللون الاسود. بعد كده هنشتغل في الخرزه دي بس عشان برضو هننقص زي ما نقصنا، يبقى هتشتغلي في الخرزه دي وتسيبي دي، هتحطي 2 اسود كده. يبقى الوجه بتاعنا خلص بالشكل ده كده اهو. هنيجي طبعا انت هتعملي وجهين بالشكل ده كده، وهنيجي نثبت مع بعض بغرزه رباعيه اهي بالشكل ده كده. هتاخدي خرزه واحده بس تقفلي بيها، هناخد واحده اهي، وهنا هنيجي هنا كده هنمررها، وبعدين في اي طرف من الطرفين هتحطي لولايه او خرزات. وده شكل الشنطه النهائي.